مرحبا من جديد. اليوم ستستمع إلى 5 محادثات من الحياة اليومية لتتحدث العربية بثقة أكبر. أنا عمر، وهذا هو توكي أرابيك. مساء الخير، السيارة هذه لك؟ أي لي في شي؟ هي واقفة في منطقة تحميل وتنزيل. صدق، بس وقفت 5 دقايق بس والله. فاهم، بس حتى 5 دقايق هنا ممنوع. كنت لازم آخذ جدتي من المركز الطبي، وما كان في مكان أبداً. ايه، دايم يصير كذا، بس هالمنطقة للشاحنات بس. أدري، شفت اللوحة بس قلت دقيقة وأمشي. الكل يقول كذا، وبعدين نلقى 3 سيارات واقفة هنا. يا الله، آسفة، ما كنت أبي أسبب مشاكل. أدري، شوفي، كنت خلاص أكتب المخالفة. طيب، لو تمزقها كذا بهدوء. ما أقدر يا أختي، في كاميرات. يعني ما في حل الحين؟ أقدر أكتب ملاحظة: السائقة متعاونة، مرات تنفع. أوكي، أحسن من ولا شيء. شكراً على الأقل. العفو، بس المرة الجاية دوري مكان أهدى شوية. بحاول، بس في هالمدينة صعب والله. أدري، حتى أنا ألف نص ساعة عشان أوقف. يومك سعيد يا أختي. وانت بعد يا الشرطي. صباح الخير يا خالد، كيفك اليوم؟ متوتر، مرة متوتر يا دكتورة. لا تخاف، بس تنظيف بسيط. ما في إبر اليوم. بس انتي دايما تقولين تنظيف بسيط، وبعدين تصير المفاجآت. هالمرة أعدك، ما في شيء. افتح فمك لو سمحت. كذا تمام. ممتاز. شكلك أكلت حلويات كثير، صح؟ يمكن شوي. طيب، يمكن كثير. كنت متأكدة. السكر عندك حتى بالأحلام. اي والله، الشغل، الضغط، لازم شيء حلو يهون. أفهمك، بس أسنانك بعد تبغى إجازة. تقدر تروح الشاطئ بدوني؟ إذا كملت كذا يمكن تهرب لحالها. اوف، شكله بيكلف غالي. غالي جدا، فخلنا نحافظ عليهم. بألم. بس شوي، زي الدغدغة. أنا أخاف من الدغدغة أكثر من الإبر. تنفس بهدوء وفكر في شيء حلو، مثلا إجازة. إجازة، ومعها آيس كريم كبير. لا، آيس كريم ممنوع. صح، بارد وسكر، فكرة سيئة. بالضبط، خذ تفاحة أحسن. يا سلام، مقارنة حزينة. بس أسنانك بتشكرك. تمام، تفاح إذا. خلصنا، انتهينا. جد، بسرعة كذا. قلت لك، بس تنظيف بسيط. ما حسيت بشيء. شفت؟ اليوم بدون دراما. شكرا يا دكتورة، أوعدك أعتني بأسناني. وبكافونك بابتسامة بيضاء إن شاء الله. وإن شاء الله بدون فاتورة كبيرة. هذه بعد مهمة. أشوفك المرة الجاية يا دكتورة، إن شاء الله بعد وقت طويل. بعد 6 شهور يا خالد.
نشوفك على خير. مساء الخير، طلب لمتعب العتيبي. إيه أنا حلو، أخيرا وصل البرجر. تمام، هذا هو سوشي بوكس، شرب تنميزو. سوشي؟ لا لا، أنا طلبت برجر مع بطاطس. صدق؟ أوه، مكتوب هنا سوشي بارادايس. شكل الطلب اختلط. لحظة، عنوانك شارع النخيل 22 بي. 22 بس بدون بي. الحين فهمت. يعني برجري عند الجار. بالضبط، اليوم كل شي ملخبط. ما عليه، خل نروح نطق الباب هناك. عن جد؟ والله طيب منك. نخلص بسرعة، ترى جوعان مرة. ها. نعم. مساء الخير، عذرا، طلبت برجر من التطبيق. إيه، بس جابولي سوشي، ما فهمت شيء. بالضبط، هذا السوشي لك والبرجر حق الأخ متعب. أوه، طيب، خذي البرجر. وهذا سوشيك، تبادل رسمي. والله فريق ممتاز، يا ريت كل الجيران كذا. مو دايم يصير، بس إذا في جوع الكل يتعاون. صحيح، الجوع يجمع أكثر من الصداقة. المهمة تمت بنجاح. شكراً يا سالم، الله يوفقك في باقي التوصيلات. تسلمين، يعطيك العافية. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلا وسهلا، تفضلي، شو بتحبي اليوم؟ شكراً، أنا بحب الشوكولاتة. عندكم شوكولاتة بالحليب؟ طبعا عندنا شوكولاتة بالحليب وباللوز وبالكراميل، وكمان شوكولاتة غامق. حلو. كم سعر الشوكولاتة بالحليب؟ دينار واحد للقطعة. طيب، بدي قطعتين من الشوكولاتة بالحليب وواحدة بالكراميل. أكيد، هاي الشوكولاتة. تحبي أجرب لك شي جديد؟ شو يعني؟ عندنا شوكولاتة عربية محشية بالتمر، كتير طيبة. تمر؟ حلو الفكرة، ممكن أشوفها؟ تفضلي، هاي مصنوعة يدوياً. شكلها لذيذ. كم سعرها؟ دينار ونصف للقطعة. طيب، بدي واحدة بس للتجربة. تمام. تحبي كمان حلو عربي؟ عندنا بقلاوة، نمورة وتمرية. هم. نعم، بقلاوة صغيرة لو سمحت. حاضر، هاي بقلاوة طازجة اليوم. بتشبه اللي في تركيا؟ شوي، بس البقلاوة هون أخف وأحلى. طيب، راح أجربها. شي تاني يا أختي؟ عندكم كاكاو بودرة؟ نعم، عندنا علبة صغيرة وعلبة كبيرة. صغيرة لو سمحت. أكيد. شي كمان؟ لا، شكرا. كم الحساب؟ المجموع 4 دنانير ونصف. تفضل. شكرا. وهاي الحلويات. ريحتها بتجنن. صحة. وهنا. شكرا، نهارك سعيد. ونهارك أسعد، أهلا وسهلا دايما. السلام عليكم. وعليكم السلام، أهلا وسهلا. تفضلي، تحبي تجلسي هون؟ نعم شكرا، المكان حلو. الحمد لله. شو بتحبي تشربي؟ بدي قهوة لو سمحتت. أكيد. قهوة سادة ولا بالحليب؟
بالحليب من فضلك. تمام. تحبي سكر؟ شوي سكر خفيف. حاضر. بتحبي شي مع القهوة؟ عنا كعك، بسكويت وكروسان. عندكم شيء بالشوكولاتة؟ نعم، عنا كروسان بالشوكولاتة طازج اليوم. حلو، بدي 1 كروسان شوكولاتة. تمام. شي تاني؟ ممكن أسأل عندكم واي فاي؟ نعم طبعا، كلمة السر مكتوبة هون على المنيو. لحظة، شفتها. شكراً. العفو. بتحبي مي كمان؟ لا شكراً، القهوة والكروسان بس. تفضلي، هاي القهوة والكروسان. شكراً، ريحتهم طيبة. كل شي تمام؟ نعم ممتاز، الإنترنت شغال منيح. شكراً. لو سمحت الحساب من فضلك. أكيد، القهوة 1.5 دينار والكروسان 1 دينار، المجموع 2.5 دينار. تفضل. شكراً، وهاي الباقي. شكرا كتير، نهارك سعيد. ونهارك أسعد، تشرفنا. مرحبا، أحسنت العمل. أنهيت هذا الفيديو وتدريبك بدأ يعطي نتيجة. كل يوم تفهم العربية أكثر قليلا. إذا كنت تريد الاستمرار في التعلم، شاهد هذا الفيديو الآخر هنا، ستحبه كثيرا. أراك هناك.